لا لا رضوان، الجزائر بالتاريخ تاعها في ال football، ما ندخلوش في التاريخ تاعها الطوري وما ندخلوش في ما نديروش politique. التاريخ تاعها، la grandeur تاعها، ما تستاهلش، تستاهل plutôt، تستاهل مدرب تاع قمه. خير من ليكاس. خير من ليكاس. صح. L'Algérie avait besoin et a besoin d'un grand entraîneur تاع مستوى كبير ويحط ولاد الجزائر موراه، ولاد الجزائر موراه اللي عندهم شخصيه. ما تحطليش اللي من عام سيدي les suivistes، تشوفهم شي inaperçus، تقول هادو ما invisibles. لا اخي، باش كي يروح هذاك المدرب اللي يحط لك استراتيجي انت، يروح ولادو يحكموا la relève. اللي هم ناجحين درك في l'Afrique، c'est pratiquement les entraîneurs locaux تاعهم. صح. احنا نكذبوا على رواحنا، نكذبوا، نحبوا الكذب، ما نحبوش الصح. نبنيو فريق وطني، لازم تبني un championnat national في قمه، professionnalisme تاع الصح كما داروا في تركيا. ومن بعد تما كي تقول لي عندنا لاعبين يلعبوا في اوروبا مستوى عالي، quelques joueurs يوليو، تنجم تجيب حبيبات ومنها تخرج لاعبين مليح. ماشي دركا، dans 5 ans، dans 6 ans تبدا تعاود تغير الشيء هذايا باش تخرج لاعب pour faire un équilibre. اليوم عندك فريق وطني جاي كاع ملهيه، OK، puisque الناس حبوها هكذايا، امور تحب تصير هكذا. بصح depuis 2 ans وحنا نقولوا عندنا، نقولوا يا سيدي l'attaque مليحه، نقولوا احنا عندنا دفاع ناقص. كيف في عامين ما نجمناش نخدموا نخرجوا زوج لاعبين ملاح في عامين؟ c'est pas normal. هل انت عندك équipe nationale cadette، junior، espoir؟ ما عندكش، jamais participé. Le seul pays au monde اللي participe pas les trucs internationaux هادو. أفريقيا. Même ناخذ même européen، les matchs amicaux، les tournois à l'étranger، التم اللي نترودا نتحكك مع اللي خير مني. انا ما نلعبش مع موريتانيا، ما نلعبش مع اللي ضعيف عليا، faible، نلعب مع اللي خير مني، خليه يربحني بخمسه. بصح كي ندخل في ال match officiel نولي نربح. ما ناش فريق تاع الخساره، حنا فريق تاع الربح. بصح لازم نربح مع اللي قدي ولا خير مني نربحوا. انا نربح مع الضيف ونخرج فرحان. اليوم اللي لازم الشعب الجزائري يفرح، ماشي ضد ليزوتو. صح. اليوم اللي يفرح الشعب تاع الجزائر، وكي تقول لهم هكذا كاين اللي ما يحبوش، يجيبوا les suivistes. ها les suivistes وين دايكم. واضح.